أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من حلقات قناة فسحة تفكير، وسنتحدث فيها عن موضوع كلنا نطرحه بشكل من الأشكال، ألا وهو موضوع الأسطورة وعلاقتها بالخرافة، وعلاقتها أيضا بتمثلات الناس لهذا العالم قديما وحديثا. أريد أن أقف في هذه الحلقة بشكل مختصر عن ما هي هذه الأسطورة، وما هي أهم النظريات المفسرة لها. كتب في هذا الموضوع الشائك روبرت سيغال كتابا، أو لنقل مقدمة قصيرة جدا يبين فيها أهمية الأسطورة، وأيضا يشير فيها إلى أهم النظريات الخاصة بها. روبرت سيغال هذا للإشارة هو أستاذ في قسم الدراسات الدينية في جامعة أبردين منذ عام 2006، وقد عمل سابقا أستاذا في نظريات الدين في جامعة لانكستر، حيث كان يدرس بها منذ هجرته من الولايات المتحدة الأمريكية إلى بريطانيا. له مؤلفات عديدة، أهمها هو التنظير حول الخرافة، وأيضا له كتاب وهو ما نحاول أن نستقي منه هذه المعلومات، هو كتاب الخرافة، أو هناك من يترجمه أيضا بالأسطورة، مقدمة قصيرة جدا. ما نريد أن نطرحه كسؤال مركزي ومحوري في هذه الحلقة وما معنى الأسطورة. لكي نعرف الأسطورة لا بد من التعريج على اقتراح اقترحه روبرت سيغال، وهو أنه يعتبر بأن الأسطورة كيفما كانت وإلى أي ثقافة انتمت فهي لا تعدو أن تكون مجرد قصة. ويعتمد هذا التعريف على أن هناك مجموعة من الأساطير هي عبارة عن قصص، إما قصص عن الآلهة أو عن الأبطال اليونانيين القدامى أو أيضا عن الرومان. وهناك من يقترح تعريفا آخر حيث يرى بأن الأسطورة هي معتقد أو مذهب، ومثال على ذلك أسطورة من الأسمال إلى الثروة، أو أسطورة الحدود الأمريكيتين. ما يهم هنا هو أن غالبية الباحثين يذهبون إلى أن الأسطورة هي قصة في نهاية المطاف. فإيبي تايلور مثلا المشهور، بالرغم من أنه مثلا يحول القصة إلى تعميم ضمني، غير أنه لا يزال التعميم أو هذا التعميم يصل إلى القارئ عبر القصة. كذلك بينما يتجاوز كلود ليفي ستراوس حدود القصة وصولا إلى بنية الأسطورة، إلا أنه لا تزال هذه البنية تعتمد على القصة بشكل كبير في إيصالها وتوصيلها. باختصار شديد، هذا أهم ما يقال عن الأسطورة. هناك تداخل بين الأسطورة ومختلف المجالات المعرفية، فلقد تمت دراسة الأسطورة في علاقتها بالدين وعلم الاجتماع والفلسفة والعلم وعلم النفس والأنثروبولوجيا وغير ذلك. غير أن ما يربط بين دراسة الأساطير في هذه المجالات المختلفة التي توجد فيها هي الأسئلة المطروحة. هذه الأسئلة المطروحة تتمحور حول ثلاثة أشياء، هي باختصار شديد مسألة الأصل والوظيفة والموضوع، ولنحاول أن نشرح كل واحدة على حدة. عندما نتحدث عن الأصل فإننا نقصد به السبب والطريقة التي نشأت بها الأسطورة، كما أن الوظيفة تشير بشكل أو بآخر إلى السبب والطريقة التي تستمر بها الأسطورة في الوجود. أما عن الموضوع فيشير إلى المدلول في نظرية الأساطير،
وبالنسبة للمدلول هناك أيضا اتجاهان، أحدهما يفسر الموضوع أو المدلول تفسيرا حرفيا أو ظاهريا كما يقال، أي المعنى المباشر. وهناك أيضا من يعتمد المجاز والتأويل والرمزية فيفسر الأسطورة على نحو رمزي. لكن لنكن عمليين ونقول ما هي الاتجاهات أو المدارس التي اعتمدت هذه الأسئلة. للجواب عن هذا السؤال يبدو أن نظريات القرن التاسع عشر ركزت على سؤال الأصل، أما نظريات القرن العشرين فقد ركزت على سؤالي الوظيفة والموضوع. لكن تجدر الإشارة هنا إلى أن النظريات التي تفسر الأسطورة من خلال الأصل هذه النظريات لا تزعم معرفتها بمكان وزمان ظهور الأسطورة للمرة الأولى. نريد أن نطرح التساؤل أيضا من زاوية أخرى تبدو أكثر أهمية في هذا المقام: هل الأسطورة عامة أم خاصة؟ وهل هي حقيقية أم خرافة؟ هنا يمكننا القول ببساطة أن النظرية التي ترى بأن الأساطير تنشأ وتعمل على تفسير العمليات المادية ترى بأن الأسطورة هي خاصة بالمجتمعات التي تفتقر أو قد افتقرت إلى الجانب العلمي. أما النظريات التي ترى بأن الأساطير تنشأ وتعمل على توحيد المجتمع فهذه قد ترى بأن الأسطورة هي أمر مقبول ومهم وأيضا لا غنى عنه، وبالتالي لا ضير في أن يتبناها المجتمع أو تتبناها المجتمع، وأن هذه الأسطورة لا تعني تخلف شعب ما ولا أيضا تعني تقدمه، بقدر ما تحل هنا الأسطورة محل الإيديولوجيا، إذ الإيديولوجيا في إحدى مهامها ووظائفها تعني أو تهتم بمسألة التوحيد أو الجمع بين أفراد مجتمع ما. إلى هذا الحد نكون قد وصلنا إلى نهاية هذه الحلقة المختصرة حول موضوع الأسطورة. أضرب لكم موعدا جديدا في حلقة أخرى، وإلى لقاء قريب.